ساعتها 21 مارس هنحتفل بعيد الام. بالعام للعام بتجيني عيد امي وتقيد شموع الهنا وتبوسني وتسمي والفرحه بتلمنا ويروق لها دمي واجيب هديه لها علشان بتدعي لي مستحمله همها وتشيل كمان همي. جيت في يوم ولا ضحكتش قصاد منها تصبح في حالة نكد والدمع في عينها ينزل يبين اللي حصى لو عزت تعجنها ويروح قوام كده لما اكون مبسوط مش عايزه دي معرفه ده الكل عارفينها. من يوم ما شفت الضايا شايلاني في ايديها ضماني في حضنها والبسمه في عينيها ترسم خيوط الامل والحب ماليها ترسم خيوط الامل والحب ماليها.